السلام عليكم شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير، حياكم الله جميعا. بالنسبة لفيديو اليوم يا اخوان، فيديو اليوم نار وشرار بمعنى الكلمة. انا بهذا الفيديو يا اخوان جايب لكم ارخص واقوى جوال يدعم 120 frame حاليا في ببجي موبايل، جوال اسطوري مسيطر على الوضع يا اخوان. اسم الجهاز يا اخوان انفينكس GT 20 Pro. صدق او لا تصدق، هذا ارخص موبايل حاليا بشغل ببجي 120 frame بدون تطبيقات خارجية، بدون ملفات، بدون اي شيء. جوال اسطوري بمعنى الكلمة. على السريع بحكي لكم شوي عن التفاصيل يا اخوان وعن المواصفات، ركزوا معي منيح الله يسعدكم، ولا تنسون تحطون like للفيديو، واللي مو مشترك بالقناة يشترك ويفعل زر الجرس، الله يسعدكم يا رب. نبدا بالمواصفات يا اخوان. بالنسبة لمعالج الجوال، المعالج قوي وبيتحمل العاب ثقيلة. بالنسبة للشاشه كمان، الشاشة super extra، يعني كثير حلوة بمعنى الكلمة. جاية الشاشة بقياس 6.7 انش وبيدعم 144 هرتز، يعني سلاسة ما بعدها سلاسة. بالنسبة للرامات يا اخوان، الرامات جاي ب 12 RAM يا اخوان، 12 RAM، راماته كويسة كثير يا اخوان. جوال مثل هذا 12 RAM جبار بمعنى الكلمة. بالنسبة لذاكرة التخزين 256 جيجا جاية. وبالنسبة للبطارية يا اخوان، البطارية بيدعم 5500 ملي امبير وبيدعم الشحن السريع. يعني مثل هيك جوال يا اخوان وين تلاقون؟ عن جد بصراحة جوال اسطوري بمعنى الكلمة. والاهم من هيك يا شباب، بشغل ببجي موبايل على 120 frame بشكل رسمي. بالنسبة للسعر، طيب السعر يا اخوان حوالي $350، انا بالبلد اللي موجود بيها حاليا. بالنسبة للليرة السورية حوالي 3 ملايين تقريبا سعره. باقي البلدان ما بعرف، بإمكانكم تدخلون على جوجل تكتب اسم الجهاز وتشوف السعر ببلدك قديش، أو تسأل المحل اللي قريب منك قديش سعر هذا الجوال. الجوال أسطوري يا شباب بمعنى الكلمة. يعني إذا كنت محتار وعم تبحث عن جوال بشغل لك 120 frame وبسعر منيح، هذا هو أفضل جوال يا شباب بالوقت الحالي، وأرخص جوال، يعني $350 كويسة، يعني تقدر تشتري لك جوال تفعل لك فيه 120 frame. واكتبوا لي بالتعليقات يا شباب إذا حابين نعمل مقارنة بينه وبين أجهزة ثانية بنفس السعر، ما في أي مشكلة. فهلا بتمنى منكم تدعمونا الفيديو ب like، واللي مو مشترك بالقناة يشترك ويفعل زر الجرس، الله يسعدكم يا رب. وهلا راح اترككم مع الفيديو يا اخوان، مشاهدة ممتعة مع game اسطوري. دخلت واحد من العام شكله يشوي شوي هذا يا زلمة.